طفولة، عالم جميل، قلوب بيضاء، أنفس صافية، وأرواح بريئة. غايتها الأولى والأخيرة هي البسمة، وتتناسى آلامها. تنتج من صغائر الأمور سعادة تغمر ثغرها بالابتسامة وقلبها بالسعادة. لا تحمل سوى السلام ونشر الابتسام. تبقى تسعى نحو الصفاء والبهاء. تعشق الجمال مهما كان. خطواتها نحو السماء ونظراتها نحو الفضاء. تذهب حيث الحرية وتكره القيود. الطفولة كوكب تسكنه أرواح طاهرة، يتمنى الكبار الرجوع له حيث انطلقت حياتهم. الطفولة كوكب لا يسكنه شيء من الكره أو الحسد أو الشحناء، فقط حب وجمال وتعب.